صباح الخير أو مساء الخير حسب توقيت مشاهدتك للفيديو. يا رب كلكم تكونوا في أفضل حال. لو كنت أول مرة تزورنا وتتفرج على الفيديو بتاعنا أو تدخل على القناة، ففي البداية أحب إن أنا أعرفك إن إحنا بنعمل مشروع من البيت، مشروع بتكلفة بسيطة، وإزاي تقدر تحقق دخل من البيت او حتى تصنع الهدية بتاعتك. يعني بدل ما تنزل تشتري هدية لو رايح مناسبة ولا حاجة، انت تقدر تنفذ الهدية بايديك وتوفر طبعا حق الهدية اللي هي ممكن تبقى كلها بتمن المشروع اللي انت هتعمله ده. في البداية بنحتاج ماسورة المية والميني كرافت، ده كل اللي بنحتاجه، والحاجة دي لا تتعدى 500 جنيه. هنستخدم في الفيديو ده أنبوب مية أو ماسورة مية قطر 4 بوصة، طول 20 سنتي أو 22 سنتي. هنستخدم بونطة 2 ملي ألماظ، دي بنستخدمها في القطع وفي التخريم. في الفيديو ده احنا شغلنا هيكون قطع، الفيديوهات اللي فاتت أسهل من كده بكتير، استخدمنا فيها التخريم ما استخدمناش فيها القطع، لكن حبيت ان احنا ندخل في المرحلة التانية وندخل على القطع. الفيديوهات دي يعني القطع بيكون أصعب شوية من التخريم، لكن الموضوع سهل مفهوش أي مشاكل. اتفرج على الفيديو، لو في اي حاجة وقفت معاك او في اي حاجة حابب تستفسر عنها، هتلاقي رقم تليفوني موجود في صندوق الوصف، راسلني على الواتس واي استفسار هجاوبك عليه، وان شاء الله الموضوع هيكون سهل. واتمنى تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يجيلك كل جديد، وشير القناة، اتمنى تشيروا الفيديوهات بحيث ان هي تكون مصدر رزق لينا ولغيرنا، وغيرنا يستفاد طبعا منها.